يمه يمه الحقيلي، نزلوا جدول مال نص السنه وانا سادس ابتدائي، لا عندي ملازم لا عندي كتب لا مسوي جدول، كل شيء ماكو، شلون راح انجح؟ وقف وقف انت يمه، العدواني ثالث متوسط وراسب باثنين وجاي نص السنه، شو اسوي؟ نعم نعم، لا انت ولا هو العداني مو السادس. شو اقول؟ عيوني تقطعت من ورا الدراسه. يما ما عليه منها، سيارات لي دورات الكترونية خصوصي iPad حتى اقرا بيه. الله اكبر، يعني ثلاثتكم وزاري؟ ادري اغديكم مرشحات وعشيكم وزاريات، هم يا ريت لو شطار حتى واحد يذب عليكم فلوس. امشوا من يمي، اي فلس ما عندي. شوف لكم، لا خصوصي ولا بطيخ، جبت لكم هاي ملازم مال عمر الجبوري، احسن ملازم بالعراق يقولون عليها، كل وحده بس 50 ورقه، يعني معقولة 50 ورقة ما تقدرون تقرون وتنجحون عليها؟ والله العظيم اللي يجيني راسب بنهاية السنة لا اكتله كتلة غسل ولبس. ضغطك يا معود. يا الله مريم فرحي، جهالك كلهم نجحوا بالمدرسه. يا الله الحمد لله، ما تقول لي منين جبت لهم هاي الملازم ونقذتني؟ يا بس شنو السالفه؟ الملازم موجودة بكل المكاتب مال العراق، يلقوها بكل المكاتب، اذا تريدون تحصلوها بس روحوا على هاي الصورة الاخيرة تلقون المكاتب بيها.